هاي النوب الموضة الجديدة يا اهل صارت فاشينيستا براسي، انا اعلمهن. طيط ابني بهذا العمر ويعرف قرايبنا كلهم حيايه، ايش تحب تقول لهم بابا؟ احب اقول لهم انتبوا وتف عليتهم كفو. حبوا شبيك ضايج؟ هسه ندري حارة بس لا تغيم فديتي شاك اضحك. ايش مالك وجهك مبوط؟ شنو السالفة؟ قول يا الله. حبوا ندري بالشرجة بس مو تبوط، راح اطقك على حلقك. اضحك العباس عليك، اضحك خايب. ها ايش معنى هذا؟ اضحك ولك. ها اوقف قبل ما تقتلني. بس عندي سؤال، شنو رايك بالكاظم؟ مو تحسه احسن من قبله؟ احسه جريء صح لو لا؟ حبيبتي مو كان سمنانه شوي؟ كل ما تشوف تقول سمنانه قد اكره هاي العبارة، ادري شنو انا اكبر بالعروض. اخوي الخاطر عوفي، شو معرفة برجيمك هو؟ عوف الرجيم يعني شنو ما يشوف خصري؟ خصر منين خصر ولا كلها الغود، عندي خصر غصبا عليك وعلى امك اللي وازتك علي. خوش.